يا رحيم يا مليك يا قدوس السلام والمؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق والبارئ يا المصور يا الغفار يا رزاق يا وهاب يا قهار يا فتاح يا عليم يا قابض الباسط والخافض الرافع والمعز المجل والسامع البصير والحاكم العدل واللطيف القابل والحالم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي الكبير والحافظ المقيت والحاسب الجليل والكريم الراقب والمجيب الواسع والحكيم الودود والماجد الباعث والشاهد الحق والواكل القوي والمتين الولي والحامد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد والواحد الأحد الصمد القادر والمقتدر المقدم المؤخر يا الأول يا الآخر يا الظاهر يا الباطن يا الولي المتعالي البري والتواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا المقسط الجميع والغني المغني والباري الضار والنافع النور الهادي البديع البقي يا وريث راشد يا صابر يا وريث راشد يا صابر يا وريث راشد يا صابر يا وريث راشد
راشد